السعال الجاف أو القحة الناشفة. القحة الناشفة أكثر الأعراض انتشارا في فصل الشتاء. في هذا الفيديو سنتعرف عن ماهية السعال الجاف، أنواعه وأسبابه، وأهم بند في الموضوع علاج السعال الجاف. السعال الجاف أو القحة الناشفة هو الذي لا يرتبط بوجود بلغم، فيش بلغم على الإطلاق، مجرد سعال ناشف. وغالبا ما يقترن السعال الجاف بالإحساس بوجود احتقان أو تورم أو حتى شعور بدغدغة في الحلق. وهنا يبدأ الشخص بالسعال في محاولة للتخلص من هذا الإحساس، ضل بحاول يطلع هالإشي الواقف في حلقه أو هالشعور اللي في حلقه، ولكن بدون جدوى. يمكن أن يكون السعال الجاف منفردا دون أعراض لحاله، بس مجرد قحة ناشفة، لا حرارة ولا وجع مفاصل ولا أي شيء، مجرد زي ما حكينا قحة ناشفة. وأحيانا أخرى يصاب الشخص بالسعال الجاف أثناء تعرضه للإنفلونزا أو نزلات البرد، وقد يستمر السعال حتى بعد الشفاء من الأمراض. بصيبه إنفلونزا أو نزلة برد بطيب منها، بتبلش مع الإنفلونزا بالسعال الجاف، ولكن السعال بيستمر إلى بعدها. وعادة ساعات بنلاقي أشخاص بيقول لك إلي شهر بقى، إلي 3 أسابيع أو أكثر. أسباب السعال الجاف: 1. التهاب الحلق. 2. استنشاق مادة مثيرة للسعال مثل الغبار والدخان والمواد الكيماوية. 3. الربو، الأزمة. كثير مرضى الربو والأزمة معرضين لنوبات السعال الجاف، ولكن هذه دائما بتتحسن مع تناول دواء الربو. 4. حساسية الأنف والصدر. حساسية الأنف تؤدي ليلا إلى تنقيط إفرازات الأنف من الناحية الخلفية من الأنف إلى الحلق، مما يسبب تهيج الحلق والسعال الجاف صباحا. وطبعا حساسية الصدر بتؤدي إلى السعال الجاف. 5. التغير المفاجئ في درجات الحرارة، اللي هي الخروج السريع، من تكون في مكان دافئ جدا بتطلع لمكان بارد مرة واحدة بدون ما تاخذ احتياطاتك، وهذه اللي دائما إمياتنا بيحذرونا منها. هذا التغير في درجات الحرارة من مكان دافئ إلى بارد فجأة يؤدي إلى السعال الجاف. الرطوبة. المنازل اللي بيكون فيها رطوبة في الجدران أو الأسقف بتزيد من احتمالية إصابة ساكنيها بالسعال الجاف. في أسباب أخرى ولكنها أقل شيوعا: التهاب السعال الديكي، الارتجاع المريئي، والالتهاب الرئوي. أنواع السعال الجاف: النوع 1. النوع العادي من السعال الجاف، وهو يقترن بوجود أغشية متهيجة في الأنف والحلق. المريض بيشعر إنه في إشي عالق في حلقه، بقول لك في شعرة في حلقي أو في لقمة حتى ما زالت موجودة. وحتى بقول لك لو بقدر أحط أصابعي وأحك حلقي ما بقصرش. وهذا النوع من أسبابه الأساسية هي الحساسية بأنواعها. 2. السعال النباحي أو القحة الشهوقية، ويقترن هذا النوع بوجود التهاب وتورم في الحلق والحنجرة، ويشعر المريض بألم، هون بيكون في ألم في الحلق وصعوبة في التنفس، دائما حاطط إيده على صدره. وغالبا هذا النوع أسبابه هي الالتهابات الفيروسية. 3. السعال الديكي، ويقترن بوجود بكتيريا، هذا التهاب بكتيري بيختلف عن الاثنين الثانيين. وفي هذه الحالة يسعل المريض بشكل متواصل لفترة، ثم يتبع ذلك شهيق عميق له صوت مثل صوت الديك. وهذا النوع الوحيد الذي يجب إعطاء مضادات حيوية لعلاجه. هلا علاج السعال الجاف: يتم علاج المرض أولا، سواء كان السبب حساسية أو التهاب فيروسي، وفي الحالتين هدول الحساسية والالتهابات الفيروسية لا يعطى مضاد حيوي، وإنما تعالج الأعراض. إذا في حرارة بنعطي خافض حرارة، إذا في ألم بنعطي مسكن للألم، بس معالجة الأعراض. وإذا في إنفلونزا أو نزلات برد برضو تعالج بنفس الطريقة. وفي حالة السعال الديكي أو السعال الذي يكون سببه بكتيريا تعطى مضادات حيوية كما قلنا. إن السعال الجاف قد يستمر بعد الشفاء من الإنفلونزا أو نزلات البرد، أو يتكون فجأة بدون أي أعراض،
وهنا يجب أن نعطي العلاجات التالية. 1. بخار الماء. إذا تتذكروا كانت أمهاتنا زمان دائما على الصوب على المدفأة في وعاء في مي يغلي، هذا دائما بخار المي في الغرف كلها بيكون موجود في طول فصل الشتاء، وهذا البخار كتير كتير بيخفف الإصابة بالسعال الجاف. وهلأ في أجهزة بتحط فيها مي بتطلع بخار في البيت يعني موجودة. 2. العسل في ماء دافئ، هذا كتير مفيد جدا للسعال الجاف، والعسل بحد ذاته يحتوي على مواد مثبطة للسعال. 3. غرغرة بالماء المحتوي على ملح الطعام، نص معلقة صغيرة على كوب كبير من الماء، وبخليها دافية شوي، يعني تقريبا النص معلقة صغيرة 2.5 جرام، بتحطها على 250 مل ماء. الغرغرة بالماء المالح مفيدة جدا ومفعوله بيظهر بسرعة بتتخلص فوري، يعني أول ما تتغرغر بيخف السعال الجاف فورا، وبعدين تقدر تكرر هالعملية من 3 ل4 مرات يوميا. 4. شرب السوائل بكثرة، دائما أثناء السعال الجاف لا يجب تشرب أي سوائل، ينسون، بابونة، بس كلها تكون دافئة، يعني بابونج، شاي بنعنع، أي شيء. وأخيرا 5. أدوية السعال الجاف مثل الترايكوت وغيرها. هذا كل ما يجب أن تعرفه عن السعال الجاف. كان معكم الدكتور غسان الفقيه. السلام عليكم وإلى اللقاء في فيديو آخر.